واش جبت لنا امين اليوم؟ اليوم فيها solde عالمي، اليوم فيها déstockage كبير ان شاء الله بربي في محل ديامونتين دراس اورو والفروع اللي تابعه لينا. مرحبا بكم. هذا الموديل اللي كان ب 780 غادي ندير لكم فيه solde، غادي يعجبكم بزاف. وهذا اللي كان درنا له promotion، هذا اللي كان promotion ب 780 غادي نزيد نهود لكم فيه، وهذا اللي كان ب 520 غادي نزيد نهود لكم فيه. مع العلم هذا باقي لي غير فيه ال XL وال 2 XL. شوفوا معايا هاد les modèles، يعني هاد les prix اللي راكم تشوفوا فيهم غادي يتبدلوا ماشي هما. نحتاج منكم تبارطاجيو لنا هاد الفيديو باش يوصل لجميع الناس والناس تستفاد معنا من ال promotion هذه اللي رانا رايحين نديروها 15 jours، يعني تبدا من غدوه ان شاء الله حتى le 30 سبتمبر. شوفوا لنا هذا الموديل 950 كان وغادي نديروا له promotion. مرحبا بكم، بعثوا لنا اللي عجبها موديل دير لنا capture على الموديل وغادي نجاوبوها في الخاص. مرحبا بكم. l'essentiel les modèles شابين top اللي كانوا ما داخلينش في ال promotion كامل دخلت لكم في ال promotion. هذا يجيب الحزامات حديد كان 950 ثاني نديروا له سعر مليح ان شاء الله بربي. وهذا اللي كان 690 عاودنا plusieurs fois وكان عاجبكم الموديل. هذا كان 690 غادي ندير لكم اسعار جد مناسبة ان شاء الله بربي. شوفوا معايا، راني نتبع لكم في les modèles اللي ما كانش promotion، راني دخلتهم في ال promotion. موديل تاع 3D اللي كان 720 غادي نديرو له promotion. وهذا تاني اللي عجبها شي موديل دير capture على الموديل وتبعث لي. هذا ما كان غادي يكونوا الاسعار بزاف شابه ان شاء الله بربي. عندنا هذا الموديل تاع بابيون اللي باقي لنا منه واحد 3 pièces كان ب 450 غادي نزيد نهود له تاني. شوفوا معايا هذا الموديل، les modèles هادو تاني كامل هاد الاسعار ما غاديش يكونوا، غادي يكونوا اسعار واحدة اخرى ان شاء الله بربي. يعني الاسعار ماشي هادو اللي راكم تشوفوا فيهم، هاد الاسعار ماشي هما، غادي يكونوا اسعار دمار. تصفية المحل و déstockage، نسموه déstockage، تفريغ المحل. هاد الاسعار كامل ماشي هما، ان شاء الله بربي غادي يوالفوكم الاسعار وتعجبكم الاسعار. تاني الاسعار اللي راكم تشوفوا فيها منا كامل تاني غادي تكون باسعار واحدة اخرى وهاوده ان شاء الله تعجبكم. مرحبا بكم. عندنا هذا ال chariot ثاني رانا دايرين له solde هدايا. هذا الموديل، شوفوا هذا الموديل اللي كان داير حاله، يجي double cloche، تجيب ال perlage الحر، تجي style gilet، كان 780 غادي ندير لكم prix يعجبكم ان شاء الله بربي.